أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. جعفر بن محمد النصيبي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نادى ربك موسى القوم الظالمين. ما شاء الله. قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون. سبحان الله. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون. ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا. ما شاء الله. فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. ما أجمل صوتك. ما شاء الله.
أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا. سبحان الله. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. زين. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ما شاء الله. بارك الله فيك. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. سبحان الله. قال فرعون وما رب العالمين.
قال لمن حوله ألا تستمعون قال لمن حوله ألا تستمعون ما شاء الله، ما أجمل صوتك. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. رطب الله لسانك بالذكر. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. لحنت بالجميل ما شاء الله. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقي عصاه فإذا هي ثعبان ونزع يده فإذا هي ثعبان مبين. صدق الله. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي وقرأ على عبد الباقي ابن الحسن وقرأ على ابن الجلند الموصلي وقرأ على أبي الفضل جعفر بن محمد النصيبي وقرأ على الدوري علي وقرأ على علي النسائي رحمهم الله تبارك وتعالى.